الغزالات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها مزيان ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد غادي نوريكم، غنبارطاجي معكم. كنت باغا ندير واحد الماسك ليديا كحالوا ليا بالبحر، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم هذه القضيه هذه، نبارطاجي معكم هادشي اللي غادي ندير. والله ما كنت ناويه نصور، مي على ودكم غادي نقول لكم دغيا باسكو هادشي ما فيهش لي زانغريديون بزاف، ما فيه حتى شي حاجه فيت فير ديرو. غادي نحتاجو هذا الديكاباج اللي معروف نمره 6، وغنحتاجو شامبوان كادوم. هذا كادوم هذا ديال البيض اللي معروف قديم، كنخلطوهم بجوج، كندير واحد لا كونتيتي اللي غتكفانا. هو بصراحه كيصلح لو كور كامل، ماشي غير اليدين، من عنقك وهبطي لتحت، ماشي غير اليدين. ما ديروش لبلاصه وحده ديال الوجه، ننصحكم ما ديروش لوجهكم لحقاش كيخرج على الوجه كيكحلو داكشي، ما ديروش لوجهكم. المهم خليكم معايا، هانتوما غادي تشوفوا كتاخذوه كتابليكيوه بحال هكا بهاد الطريقه هذه، بانسو ولا غير بيديكم ماشي مشكل. تقدروا تطلعوا حتى للفوق. المهم انا باغا ندير غير اليدين من هنايا، مبغيتش ندير صافي. كنابليكي البنات بحال هكا هاد البلايصات اللي كيكونوا عندنا كحل، وهنايا وهاد البلايص كاملين، هاد البلايصات اللي كيكونوا كحل غنابليكي ليهم هاد الماسك هذا اللي ساهل، ما فيه لا روينه لا روايح خايبين لا حتى شي حاجه. غندير حتى لهاد ونخليه ينشف، ونجي نوريكم الريزولطا. صراحه الا بغيت يبان لي الريزولطا خصني ما نديرش اليديه بجوج، ندير غير وحده باش نوريكم، مي ماشي مشكل. انا غير قلت نبارطاجيه دغيا. كنت باغا نديرو، درتو لرجلي انا غنوريكم. درت له سورفيليزي حتى اليدين، تقدروا حتى تساليو ديروا لهم بحال هكا تعمروا مزيان، وديروا بابي سورفيليزي تلويوه على يديكم مزيان، وتخليوه حتى تحسوا به دار ليفي ديالو واحد ربع ساعه بحال هكاك. وديك الساعه غتغسلوا يديكم، ولا تحاولوا ديروا غوماج بشويه. المهم انا غندير السورفيليزي دابا، وانا غنوريكم رجلي كيفاش درت له في رجلي، ونرجع معكم. خليكم معايا وتشوفين. هانتوما البنات شوفوا كيفاش درت له في رجلي. كيبان لكم التفاعل ديال داك الديكاباج مع الشامبون. ابليكيتو على رجلي ولويت سورفيليزي باش هكا كيدير ليفي ديالو. ويدي مازال ما لويتهمش، انا غادي نمشي دابا نقادو. ونصيحه البنات، وياكم تخرجوا للشمس بلا ما تدهنوا يديكم بشي واقي شمسي، ايفيتيو نتوما الشمس. بالنسبه للبنات اللي تيسوقوا يديروا لي غون في يديهم، وبالنسبه للبنات اللي هكا تيبغيو يمشيو لحدا البحر وداك الشيء، حاولوا ديروا واقي شمسي ليديكم ورجلاتكم باش هكا ما يرجعش عليكم داكشي بالكحوله. المهم الغزالات ديالي بغيت نكمل معكم الفلوق ديالنا. المهم ريزولطات ديال يدي من بعد ما درت لهم هذاك الماسك. هانتوما كتشوفوا لا كولور تفتحات بزاف، باسكو راه كانوا كحالوا ليا بزاف بالبحر، ودابا راه تفتحات لا كولور بعد الحمد لله مزيان، حسن من قبل. المهم ما كنتش عواله نخرج حتى جاتني واحد السخيره. غادي نمشي دابا لكارفور نتقدى شي حاجه، ولا اسواق السلام. المهم واحد فيهم غادي نمشي باش نتقدى شي حوايج بور الكوتي. المهم داكشي اللي تقديته غنبارطاجيه معكم ونديكم معايا. وبالنسبه للريزولطا هانتوما كتشوفوا فريمون كاين الفرق على الاول. عمتني شميشه حتى في رجلي بانت الريزولطا. كنت باغا نوريكم الريزولطا، بغيت نغسلو قدامكم ونوريكم الريزولطا في الدار، مي خصني نتسخر ضروري دغيا غندوز حتى لا فارماسي. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين ديالي. حنا وصلنا دابا، جينا لاسواق السلام وكارفور ملاصقين. ها كارفور، ها اسواق السلام اون باس معايا. انا غندخل دابا ونخليكم معايا داكشي اللي خديت غنبارطاجيه معكم، وانتم ضاربين معايا دويره. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين. بدوني دخلنا دابا، عبروا لنا الحراره الحمد لله، ما طلعتش لنا بعد الحراره. ايوا حنا غاديين دابا. خليكم معايا، قلت لكم خليكم معايا. ميل فوا قلتها لكم. يلا انا نبدا نتقدى داكشي اللي خاص
بان دومي ماشي هذا، ما ناخذوش الكومبلي، ناخذو العادي هذا اللي كيعجبني، ناخذو هذا. فهاد البيتزا هذاك الاخر لي كيش ما كايناش ديك لا مارك، هذيك لا مارك اللي كنت وريتكم ديجا ديال لي كيش ما لقيتهاش، لقيت غير هاد العاديين هادو. غادي نقلب الا لقيتها في شي كولوار اخر، واخا راه جوبونس غير هادشي اللي كاين هنايا هو اللي كاين ديال انواع ديال الخبز صافي. المهم ماشي مشكل. خدينا دابا البان دومي، غناخذوا الخبز، ناخذوا خبيز ديال السميده، وهنا معاكم وانتم معايا حتى نكمل التقديه كامله. اشنو درتي دوك لي كيش كاينين في كارفور، ما كاينينش هنايا. اشنو اخر خاصني لا دنت فيه، خاصني جيت لهنايا ناخذ، عطيني عطاك كيلو ونص ديال لي بروشيط روج. بصراحه ما لقيتش كاع داكشي اللي بغيت هنايا، غادي نعاود نضطر غادي نخلص وغادي نخرج نمشي لكارفور. المهم خليكم معايا. المهم الغزالات ديالي ما لقيتش داكشي كامل اللي بغيت في اسواق السلام، غادي نضطر نمشي للكارفور باش نكمل داكشي اللي خاصني. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين. الصدمه غتكون كبيره. جيت لا ما كبيراش، كان كيحسب لي ما نلقاهمش، عاد دورت عيني ولقيتهم هادو. نشوف شحال فيهم الوحده، فيهم 6 7 يمكن فيهم. بون حنا جينا ناخذ لا دانت فيمي، كيعجبني الصراحه ديال الكتبيه، نقول تيعجبني، تيكون لذيذ في لوغو ديالو. ايوا صافي. المهم راه لقيت هادوك لي كيش هما خديتهم، وخديت بريزيدون، خديت هادي لا كريم فريش بريزيدون هي اللي كتعجبني صافي. هادشي اللي خديت. البنات هادو هما اللي كيش اللي قلت لكم، هادو هما داك لاباد كيش. وهنايا خدينا لا دانت فيمي والخبز اللي ديجا وريتو لكم تما معايا. و هاد لاصوص، هاد لا كريم فريش ديال بريزيدون زوينه. وداكشي الاخر راكم شفتوه خلاص، شي تخربيق وشي حاجه. المهم بغيت نبارطاجي معكم الخريجه اللي جات على خلا وصافي. المهم الغزالات ديالي، هذا البان دومي اللي خدينا قبيلات غنجيبو غنحطو في اللاطه بحال هكا بهذه الطريقه. كما تلقى الطريقه هذه ديجا بارطاجيتها معكم وغنعاودها معكم دابا. ساهله وبسيطه بالنسبه للبوتي العشاء. كتشوف بحال هكا، جيسبر تكون كتبان لكم لاطه مزيان. غناخذوا معلقه ولا صوص، اي صوص كيما بغات تكون. صارت لاصوص، وصلت للسما، مبقاتش. المهم غادي نابليكي هاد لاصوص هكا غير باش ما يبقاش ناشف ليا هاد البان دومي بهاد الطريقه هادي. هاد عرفتي فيت في هاد لا غوستيت هادي راني ديجا مبارطاجيها معكم، مي كنت درت فيها مطيشه ودرت فيها بهاد الطريقه هادي. كما كتشوفوا المهم بعد ما ابليكيت
الفرماج ساندويتش. هاد القناه اللي كنديرو في البرغر. وعندنا لا دام تفيني تقليص ديال العبار. تقدروا تاخذوا العبار، تقدروا تاخذوا الاخر هكذا. بون ناخذ دي فرانش ديال لا دام تفيني بحال هكا. نشوف لي طرونش لي ما داخلش فيهم بزاف. بون بهاد الطريقه هذه انا غنقرب لكم باش تشوفوا الولاد ديالي كتشوفوا بهاد لا فاصون هادي بحال هكا. ودابا غنعاود غندير دابا الفرماج ساندويتش الفوق منهم، غندير عاوتاني غندير نفس العمليه دو فوا. نقدر نديرها دو فوا، نقدر نديرها اون فوا، ماشي مشكل على حسب نتوما الكبر ديال الساندويتش اللي بغيتو. المهم خليكم معايا انا نوريكم ريزولطا، بقاو معايا باش تشوفوا فين. البنات بحال هكا تبقى كتجي بحال هكا. ودابا غادي ندير فوق منهم عاوتاني هذا خبز ديال توست بان دومي غنديرو هكا من الفوق. كل وحده غندير فوق منها وحده بهاد الطريقه هذه. جيسبر يكفوني. غادي يجيو عبار، جاو نيشان بحال اللي عبرتهم هانتوما. نو خاصه وحده، خاصاني وحده غتبقى هكا عريانه ما عندهاش الغطا ديالها. بون سي با غراف، المهم ماشي مشكل. هذه غنخليها غير هكا، ما نزيد عليها حتى شي حاجه. هنا غنعاود ندهن لاصوص وغنعاود ندير البان دومي من الفوق. ما غنديروش، انا غنوريكم ما نديروش كيما لتحت. انا غنعاود نوريكم، خليكم معايا. بون هنايا هانتوما البنات، هانتوما كتشوفوا هاد الطريقه باش كندير من الفوق. جيسبر تكون باينه لكم مزيان. كناخذ بان دومي كنقطع له هاد الجهه هادي اللي فيها البوافو، سوا كتجي حاره شويه، مازال الداخل ما كتجيش معيقه، ما برا كتجي شويه حاره. بون خديت هادو الفرماج ساندويتش، قطعتو هذيك لا فاصون ديال دابا ناخذ هكا وهكا. غنزيد في البلايص اللي ما فيهمش كتير وصافي بهاد الطريقه هذه. اتون نوريكم مزيان هانتوما. جيسبر تكون كتبان لكم مزيان. دابا غندخلها للفران، خليكم معايا. غندخلها للفران نوريكم الريزولطا ديالها. كنهضر بشويه باش ما يسمعونيش. بون البنات هنايا درت الفوق والتحت بلا فرفاره، ودرت له 240. درت الماكس الفران ودخلته شعلت عليه الفوق والتحت باش يتحمر ليا. ها هو خليته هنايا كيتحمر. المهم بعد ما غيتحمر ليا غادي نبارطاجي معكم ونوريكم الشكل النهائي ديالو. خليكم معايا وتشوفين. وزيرت هنايا من بعد ما تحمروا ليا، بغيتهم شي قصاحو يوليو مقرملين بزاف. دابا غادي نحطهم من الفوق، نتوما كتشوفوا تخليهمش حتى يتحمروا بزاف، غير هذا القياس بارك عليهم. ما كانش متوفر الفرماج حنا كون كان غيكون حسن، هو كيذوب كيعطيهم واحد لوغو زوين. ما حتى هكا مزيانين ديباني بهم بنادم العشاء باغ اكزومبل، فهمتوا. المهم انا غنخليهم باش يبقاو سخان. غادي نطفي دابا الفوغ ونخليهم سخان هنايا. زدت عليهم. المهم الغزالات ديالي نتمنى تجربوا هاد لاغوسيت اللي عطيتكم. انا ديجا بارطاجيتها معكم في القناه ديالي وبغيت نعاودها معكم مره اخرى.
المهم دابا غندير هاد الكويسات ديال لويزا باش نطرو ونشربوهم ان شاء الله مورا العشاء وننعسوا مرتاحين. وما تنسوش البنات ديروا جيم لاي فيديو كنحطو لكم، وتبارطاجيو لاشين ديالي وديروا سبسكرايب ودعموني باش ديما نعطيكم الجديد. بسلام عليكم.